مرحب بحضراتكم. معادنا مع الملف رقم 27 هنتكلم فيه عن ازاي اربط الساوند افكت بالاحرف بطريقه معينه بحيث ان انا اضغط على الزرار يشغل لي صوت الساوند افكت اللي انا عايزه على طول. طبعا الموضوع ده فيه امور كتير. هروح هنا اعمل تراك او تراكين. ماشي، التراك الاول ده اللي انا هسجل عليه الصوت اعمله ارم و مش مهم اعمله مونيتور يعني. ماشي، انتوا كده كده سامعيني يعني. التراك التاني لان انا بسجل دلوقتي بالريبر على طول للفوكس رايت. التراك التاني ده هروح بقى ايه، اعمل فيه شويه حركات كده. اول حاجه هخليه ياخد الانبوت بتاعه من الميدي رقم 2. ماشي، هعمل انبوت مش هخليه بقى لا ستيريو ولا مونو، لا يبقى ميدي. بعدين انزل لحد ما اختار حاجه اسمها all MIDI input واعمل all channels. تمام. طيب هروح اعمله ارم نورمال. الو مش سامع حاجه ليه؟ اصله بياخد من الميديا يا باشا لما ياخدش من المايك. ماشي، يبقى انا عملت تراكين. التراك التاني ده اللي هحط عليه ساوند افكت خليت الانبوت بتاعه ميدي مش اوديو ولا ستيريو. طيب وبعدين هروح اجيب الاصوات اللي انا عايز استخدمها. يستحسن ما يكونوش كتير، يعني يكونوا بالكتير 30 40 صوت عشان الدنيا ما تتقلش عندك ويهمك. هروح هنا في برضو في برضو بروجكت جاهز في الموضوع عشان عايز نشوف. هنا هروح اعمل بيست في التراك ده تاني، هختار سنجل تراك. ماشي كده. هنا قال لي خلاص يا عم الحاج انا حطيت لك 25 ملف. انت عارف معاك كده اهو. ماشي، طيب انا هنا هعلم على العناصر دي على المسار ده ازاي بكذا طريقه، منها كنترول الت وحرف ايه 25 items selected. قال لي فعلا 25 items selected. بعد كده هعمل شيفت وكيو. Export selected items to RS5K dialog. Set base pitch edit 60. هنا 60 ممكن تسيبها زي ما هي او حسب الملفات. لو انت جايب ملفات 20 مثلا فخلاص خليها زي ما هي وخلاص. طيب كده هياخد وقت Track list على ما يخلص حسب سرعه الجهاز وحسب كمان الملفات اللي انت جايبها له مدتها قد ايه. 750 1 arm 2 arm 1 item. طيب هنا 2 arm 1 item. 1 ايتم هروح امسحه، ده مش ملوش لازمه. 1 item removed. مسحته كده خلاص. طيب عشان افتح اللوحه اللي فيها الاحرف، على فكره دي لوحه عزف بس احنا بنتحايل على الموضوع بنحط عليه ساوند افكت. هنا هضغط شيفت واف 12. Virtual MIDI keyboard. قال لي فيرتشوال ميدي كيبورد. اضغط كده على الاحرف مفيش حاجه، اضغط سهم يمين وشمال لحد ما الاقي الاصوات. ماشي اهو، حركت سهم شمال. خضيت معلش، الصوت بتاع دي المعده دي طلعت خضتني. هون كده تمام. تمام كده. فين بقى صوت القطه؟ صوت القطه هنا. ماشي، بعرف الزراير اهو. بس بقى انا دلوقتي قدامي لوحه الزراير، كل زرار دلوقتي بقى بصوت. صوت القطه اهي، ده صوت الكلب اهو. ايه ده؟ خلينا مثلا تعالى نحكي اي قصه كده ونسجل. طيب هنا هروح اسجل، هعمل ريكورد. يلا بينا وشفت اف. وفي يوم كانت القطه ماشيه لوحدها في الشارع وتايهه وبتسال على العنوان، وفجاه لقت كلب طلع وقال لها ما تيجي ونجيب مليجي. قالت له عيب عليك لما تتحرش بقطة مسكينة، وقعدت تصرخ وتقول يا جماعة الحقوني، لكن الكلب ما سابهاش برضه وقعد يغني لها أغنية عود البطل. والقطة يا عيني بتستغيث بالناس مستنية حد يسمعها، لكن للأسف مفيش حد بيسمعها. لحد ما في مرة كان معدي حصان، فرحت القطة وحست انها لقت اللي يساعدها، راح ساعدها والكلب طلع يجري زي ما انتوا سامعين كده. هي دي شهامة الحصان ابن الحصان. كده خلاص. تاجل كده وتقفل 12. تاجل اهو، نشوف كده النتيجة. وفي يوم كانت القطة ماشية لوحدها في الشارع
وتايهة وبتسأل على العنوان، وفجأة لقت كلب بتاع وقال لها ما تيجي ونجيب مليجي. قالت له عيب عليك. طيب ده يعني بالنسبه للموضوع. فتقدر تحط الساوند افكت اللي انت عايزها، ممكن كمان تحط اصوات خامات بقى، درامز بقى بتاع، لان ده هنبقى نتكلم عنه بعدين لو في الميديا يعني في الجزء بتاع العزف. ولكن احنا بنستغله هنا ان احنا نقدر ايه، نحط بقى ساوند افكت على طول كده والموضوع يبقى لايف وبتاع وجو عالي.